السلام عليكم ورحمة الله متتبعي صفحة أثاث مستقبل العلماء. كالعادة هذه المرة جبنا لكم موديل الريشة، موديل روعة ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيه علامة. موديل هذا اسمه الريشة، موديل infini ما شاء الله. طول خزانة 142 سنتيمتر، ارتفاع كالعادة 122، العرض 60 سنتيمتر. مخدومة كامل en bois rouge، ال carcasse تاعها كيما راكم تشوفوا فيه كامل en bois rouge من فوق لتحت، مخدومة كامل en bois rouge. فيها deux tiroirs en glissière، les tiroirs تاعها en glissière côté droite côté gauche. فيها LED هنا بال bleu ازرق كيما راكم تشوفوا فيه. la finition تاعها ما شاء الله. فيها هنا ثاني miroir motif ريشة يشعل بال LED bleu كيما راكم تشوفوا فيه. la finition تاعها كالعادة كي من داخل كيما من برا. علامة مخدومة كامل en bois rouge. ثاني فيها table de nuit ثاني ما شاء الله. فيها هنا motif ثاني ب les spots jaunes كيما راكم تشوفوا. tiroir تاعها ثاني en glissière كبير وعريض، en glissière كيما راكم تشوفوا. la finition تاعها ما شاء الله. روحوا le lit السرير ثاني capitonnage كيما راكم تشوفوا فيه روعة علامة كيما راكم تشوفوا السرير تاعها. طول السرير 190، العرض 160. فيه صندوق ثاني تاعو كبير ومليح ما شاء الله علامة كما راكم تشوفوا فيه. السرير تاعها علامة. نروحو la coiffeuse، la coiffeuse ثاني style روعة كما راكم تشوفوا فيه. فيه quatre tiroirs en glissière، les tiroirs تاعها كامل en glissière، فيه quatre. ال miroir تاعها روعة كما راكم تشوفوا فيه. فيه ثاني motif تاع الريشة هنا بال LED bleu، motif ريشة miroir ريشة كما راكم تشوفوا فيه LED bleu. ال couleur تاعها جاي في البيج كما راكم تشوفوا. la chambre هذه روعة finie ما شاء الله. سير la chambre هذه راح يكون بال sommier و matelas والكرسي راح يكون 11,500,000، 11,500,000 بال sommier و matelas وكرسي. النقل كالعادة ديما يختلف حسب بعد المسافة بسعر رمزي، النقل يختلف حسب بعد المسافة بسعر رمزي. والتركيب من عندنا، التركيب احنا نركبو باطل، تركيب مجاني. اللي حاب يزورنا المقر تاعنا مدينة العلمة حي قوطالي، ارقام الهاتف كما راكم تشوفوا فيهم. تزوروا صفحات تاعنا عبر الفيسبوك ولا اليوتيوب ولا الفايبر كما راكم تشوفوا، تكتب اثاث مستقبل العلمة تشوف كامل المنتوجات تاعنا. اللي حاب يزورنا المقر تاعنا كما قلت لكم مدينة العلمة، مرحبا بكم في أي وقت، والسلام عليكم ورحمة الله.